السلام عليكم. اليوم خرجت ناخذ لي فورنيتور سكولير ديال الدراري وجيت لهاد المغازان كلوب وبغيت نبارطاجي معكم شنو كاين في المغازان. الو نورمالمون هنا كيكونوا عارفين لي ليست ديال لي زيكول شنو كيطلبوا داكشي، دونك ils mettent à peu près tout. عندهم من لي كلاسور حتى لا بتيت غوم. دونك كاين على حساب كل واحد والبيدجي ديالو، كل واحد ولو غو ديالو. لي زانفون عاوتاني شنو هما تيبغيو، واش كيتبعوا شي كاركتير ديال ديسان انيمي يعني فورتنايت. ils mettent aussi les boîtes ديال لي بواط طارتين. هنا معروفين بزاف كيمشيو ياكلوا لي طارتين في الوقت ديال 12 اولا كياكل في المدرسه. ils mettent quelques cartables ماشي كلشي، لي ستيلو toutes les marques بيك ستابيلو. هنا عندهم دي ليفر ان بو سبيسيالمون ليني، ماشي داكشي اللي كنعرفوه في المغرب بلي بتي كاري. هما تيخدموا بزاف بهاد لي ليفر كومسا. سينو لي بتي كارو classeur un peu spécial. انا بقيت عاقله على لي بري في المغرب، ولكن بحال دابا هذا فيه دي كريون بلوس دي غوم. عندك 10 ديال لي كريون اش بي 2 3,50€. puis les cahiers de toutes les formes. هادو عندنا حنا، هادو هما باش كيغلفوا الكتوبه للدراري. سي جوست غلاف ترونسبارون وفيه لاكول تيلصق ديريكتومون على الكتاب، ما تحتاج لا سكوتش ولا نقص. حتى هما كيبيعوهم على حسب واش الوليد ولا البنيته دغواتشي ولا غوشي.
les feutres avec différentes pointes. Et puis حنا عندنا كيخدموا بزاف بلي لي فوتوكوبي، دونك يكون عندهم هذا تقريبا هو اون فاردا غليسير، هو اللي تيكون فيها لي لي devoirs لي cours et tout كيعطيوهم دي فوتوكوبي qu'ils mettent dans des fardas glissières comme ça. وكل ماتيير عندهم كتختار لا كولور اللي بغات، ماشي بحال في المغرب. المهم فاش نعقل انا كنا كنقراو عندك كتاب العربيه، كتاب الفرنسي، كتاب المات. هنا عندهم تعطيوهم كيخدموا فات بزاف بلي فوتوكوبي. لي مانيوال تيكون عندهم ان مانيوال او بيان دو بار ماتيير سي تو. اي ان جينيرال سي ليكول اللي كتعطيهم لو مانيوال اولا كيشريوه، المهم لي بارون تيخلصوه، ولكن سي ليكول اللي كتكلف بلاشا ديال لو مانيوال. ici عندك les feutres de toutes les couleurs, de toutes les marques, de toutes les bourses. Après, bien sûr, le magasin Club il fait aussi tout ce qui est livres de coloriage, tout ce qui est romans, livres pour enfants. C'est assez varié. Et puis, là, c'est le parascolaire à tous les niveaux pour accompagner un petit peu les enfants à la maison. اللي بغا يعاونوا وليداتو في الدار. Voilà, بغيت نوريكم un petit peu les magasins اللي كيبيعوا عندنا لا فورنيتور سكولير هنايا en Belgique. المهم on peut trouver un peu de tout.